حسان دمام سيتي، هلا والله بحسان، اهلا وسهلا باهل الشرقية. والله نحبكم يا اهل الشرقية، نحبكم دائما يا اهل الشرقية. تعال خذ الازرق وانا خلني اخذ الاحمر، اكمل الاحمر. يلا على بابك يا كريم يا كريم. اخي ودي العب مع دوحة، بس انه خايف الجبان يلعب معي. روح يا اون روح. يا يرجع النص، والله اني داري يا اخي. شفت قافطه و قاريك. على كثر ما تقطع فيفا، اذا كنت تقرا امورك نوعا ما في السليم. اذا جاك واحد عاد لعيب مرة، هنا اللي يتعبك، هنا اللي يتعبك، هنا اللي يتعبك. انا بسيد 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 بسيد، تحسبني هذول ما تلاعبهم صل استغفر الله. حظا يا حبيبي حظا. على طاري التحضين يا شباب، تشوفون ما تشوفون من الاشياء المبالغ فيها في فيفا 17 ولا لا؟ مع اني انا مع التحضين ترى، بس احس انه مبالغ فيه. او خلي التحضين زي ما هو، لكن خل في طريقه اسهل انك تقطعها. اسوي حركة ان شاء الله انها تنفع مع حسان. دافيد لويس صح. يا الله يا دافيد لويس، والله يا جماعة انه غير طبيعي. عزيز اشكرك يا عزيز، ما ادري هل في احد مقترح عليك التشكيلة ولا انت مبربس، بس الزبدة انها تشكيله جدا جميلة. قاريك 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 قاريك. الله لا لا لا، حلوة حلو الجول. انت روح فردناند موجود، صاحب السيقان الطويلة، طويلة جدا سيقانه. روح يا بايت ولا جويرو. جويرو سعد نقشه، ما تقدم الحارس معايا. يوه معليش معليش يا جويرو، انا التميلحت زودتها شوي. ايوه انضبط انضبط معايا معايا تنضبط. تكفى يا اون، تكفى يا اون. حلوة حلوة، اعوذ بالله. لا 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 لا، الاخلاق الاخلاق يا شباب. مرمى قاريك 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 قم. الله عليك يا نيمار. اي هذا نيمار، حظا واستبثر، حظا واستبثر. بيروح يقرا ميسي، بيروح يقرا ميسي، بيروح يقرا ميسي، بيروح يقرا ميسي. ميسي اقرب شوي تكفى يا ميسي، الله يرحم والديك. الله عليك الله. يو يا ميسي ميسي، لا لا حكم حكم بلنتي يا حكم، صدقوني فيها بلنتي بيرجع له. ايه قد بوجبا الى كريستيانو. ايوه قدم الحارس، قدم قدم. شلون ضاعت؟ ردها. ايه ناول وراء، مو بلي انا، ناول لي انا مو بله هو. تعال يا رايح وين مسافر تروح تعياوت. افا ولا يراك بقة يا حسان الحكم، ولا يراك بقة. كبير يا حكم. انا اشوف انه صح، ما في اكفة الضائع، والهجمة ما كانت خطيرة ابدا ابدا ابدا. GG يا حسان يا عيني. Welcome يا دارك. ابي الازرق بس يا دارك لو سمحت. اعوذ بالله دارك وهيكل عظمي، الله يستر منك يا دارك. دارك مونل دارك ولا وش مكتوب؟ ما ورينا تشكيلتك. عينك يا صاحبي. يا دافيد لويس ليش ما مسحتها؟ اقعد، ما تروح ما تروح ما تروح، قايل لك ما تروح، هي كذا مقصوده مقصوده. اتركها هنا عشان تروح من هنا، بعدين اعطيك واحدة من هنا. هي هي روح. هي كنت، لا يا كنت ارضية، يا كنت ارضية. ترجيك تجيك يا بايت، تجيك. انا بيها لدافيد لويس. لا يا دافيد لويس حرام عليك، ما عندك احد يا اخي. الله عليك الله عليك يا جويرو، غير طبيعي. جويرو مؤدي اداء عندي غير طبيعي. هي بوجبا، هي بوجبا يا بوجبا، شقه شقه بوجبا كبير والله. يمدي مارك يا فرديناند انه ياخذ سنة تريله، لكن اطلق تريله طال عمرك. الله عليك يا جويرو يا جويرو يا جويرو يا جويرو. يا اي القمك القمك يا صاحبي، القمك، ادخل غصب في النص و don't touch me من بايت. الله عليك. الحين طال عمرك تبيني اضغط اي؟ ها يا devil يا dark ما ادري وش اسمك. سم، نبي نشوف الاعادة لو سمحت. ايوه حلوة طقت العارضة، في عين الصقر شيء، لان يمكن ما دخلت. ايوه حلو، معرق خشمك يا بيت، بسم الله عليك. خلينا نشوف الاعادات، في اعادات شيء حلوين. الله عليكم يا رايقين يا عيال. نص، اديها اديها كريستيانو، ادي. الله عليه، هي كورتك كورتك يا كريستيانو. اي وشقه بالثاني. الحين بس بقعرك واقول لك كذا، ودفيتك بعد، وناظر الكاميرا واقول لك شرب سي. وش تقول؟ ها؟ وش تقول؟ شوف شوف كريستيانو بكبره راجع، شوف شوف، قايل لك كريستيانو راجع، كريستيانو. الله عليك الدون، يا الله يا الدون يا شيخ. تعال تعال، حكم حكم يا حكم يا حكم، ارحمنا يا حكم. والانتصار 11 نقطة، 12 13 14. شفت كيف قاعدين ندفك يا ابو العز؟ والله عليه 4 مباريات يبي 3 نقاط، يبي 4 نقاط. ابشر طال عمرك ابشر. 21 عشان نفوز في ال division. تايجر، الله براد يا تايجر، الهنود الحمر يعني حقيقة يا تايجر، عرفناك يا ابوي. تعال تعال يا تايجر، تعال تعال. ورا العالم كله نفس الطقم ولا ايه؟ البراد اللي جاء. ورينا تشكيلتك، ورينا تشكيلتك. ويا ويلو يا ويلو، تايجر for win، سمي for win. بسم الله. هي 14 يلعب لي. تبدا الاسم البايخ حقك يا ابو العز، لكن كل ما ذكرت ليش انك مسميه 14 هانت علي الامور كلها والاسم البايخ. طبعا مسميه 14 عشان طارق التايب اللي كان يسوي زي كذا. ما يروح ما يروح ما يروح ديفيد لويس، بيرجع. قاريك يا ابوي، كذا كذا تسويها، بعدين ترجع كذا، بعدين ترجع كذا، بعدين ترجع كذا، بعدين تسوي كذا، بعدين تعطي كذا، بعدين تعطي كذا، بعدين تروح كذا، بعدين تعطي كذا. كريستيانو اللي ما بعد دخل وانا قاعد اتصرف. هي لا يا قريب. حكم حكم والله تكفى ارجوك. بس عارف نظام لعبك، انت محظوظ كثير تمشي معاك وتستم، لكن تعال ايه اقلبك انا قلبك كذا 63 درجه، ما ادري ايش يسمونها ذي. روح روح يا الدون، وش اسمك يا اجويرو، والعب عليه يا اجويرو. والله سمعتوا الجيرين ولا ما سمعتوا الجيرين؟ سمعتوا الجيرين ولا ما سمعتوا الجيرين للقريب؟ تسلل؟ لا، قايل لكم محظوظ، قايل لكم محظوظ يا ناس. هذا اسمه أدب. كبير يا بوجبا، يا رايق يا بوجبا، يا رايق يا رايق. خليكم مروقين، العبوا الروقان يا جماعة، العبوا الروقان كذا كأنكم انتم منقهرين أبدا. حلو، وأنا منقهر يوه، لكن العب روقان، يجي معك لعب، العب للروقان، العب للروقان، العب للروقان عزيزي المش. لا يا جويرو يسلم راسك. روح يا الدون. لكن انا ما تسلك زيي، ما تسلك زي ما تسلك معه. لا لا، فتحت له. يا الله يا جماعة. يا شيخ ما تفوز الآن. تركيز 100%. الحين اوريك، الحين اوريك، اوريك. اسم فريق زلايب. عز الله انك ان شاء الله بتصير زلابتن الحين قاعدة يا صاحبي، واذا فزت نقول لك مبروك، لكن ما راح تفوز. بس اهم شيء انه ما تقعد تستمر بالسلكان معك، السلكان المخيف هذا. عز الله زلايب. الله الله، هي هي هي، وش تسمون هذه؟ علموني وش تسمون هذه بس. يا قلبي، يا قلب لا تحزن. هي هي يا عيال، هي حاط لكم هجوم، تقدموا تقدموا. ايه روح يا اجويرو، روح روح، سعد نقشه. كريستيانو، صح عليك يا حكم، شكرا شكرا، اخيرا جاء فاول يا شيخ القم. لا زال في وقت، تونا دقيقة، تونا 50. تو العب انت بجعيبها يا شيخ، انا اشيل قناع الحين لو جابها. زلابة زلايب FC. هلا مسوي برشلونة والله. هاي سكتني. عن اذنك يا عزيزي المتابع، بحط mute ولا لا؟ ماني بحط mute، بس خلني ابى افسخ ال headset. لا ماني بفسخ ال headset، بديت اكلم نفسي يعني بزياده وبديت. طيب وش ذا يا جماعة؟ مكتوب يجيب هدف يعني ولا وش السالفة؟ طيب اركض يا كريستيانو، اركض يا بادي، اركض يا افضل لاعب في العالم. اهم شيء انك مبسوط يا زلايب، اهم شيء انك مبسوط يا زلايب. وباذن الله اني اطيح معك مره ثانيه. يلا ببحث مره ثانيه، لانه هو بيجيك كذا جرنته، بيبدا على طول بحث. GG يا زلابه، GG.